السلام عليكم الاخوان، نتمنى كلشي يكون بخير. المهم هذه formation خاصة غير بالناس ديال ال groupe. الا تسربات ولا تلاحات ولا تريكورد هذا الفيديو تلاح، ماشي مشكل. المهم حنا دايرين على قبل الناس ديال ال groupe، حيت غنبارطاجي معكم داكشي اللي انا خدام به حاليا. هاد ال formation غتكون يعني المدة ديالها قليله، وداكشي اللي غادي نشرحو لكم يعني بحال اللي تنقول لك، انت سير، ما كنكثرش عليك الهضره، انت سير طبق هادشي. 95% غادي تدخل الدولار، غنخلي 5% باش نبقاو ناس logique، باش ما نبقاوش نقولوا ديك ال pourcentage كامل. لا، 95%. هادشي ساهل وبسيط وما فيه حتى شي حاجة صعيبه، وهادشي انا خدمت فيه مده وباقي خدام فيه ليومنا هذا. المهم بلا ما نكثر عليكم الهضره، تبع هادشي، ركز معايا، ما تخسر حتى شي حاجه. الفيديو ما كاملاش فيه حتى شي ساعة تقريبا، وغادي نوضحوا كلشي كلشي. اي شي جدك ما تعرفش يخدم PC يتفرج في هذا الفيديو غادي يفهم اي حاجة غادي تشرح لنا. ما علينا. المهم كما كتعرفوا قلنا غادي ندير واحد formation ديال Etsy digital product، يعني تمشي تبيع digital product. بزاف الناس عارفين شنو كتعني digital، mais كاينين شي ناس باقيين يلاه بداو في الويب، نشرحوا ليهم، ماشي مشكل. كاينين جوج الانواع ديال ال product، كاين digital وكاين physical. physical هو مثلا اللي كيديروا جوميا ولا كدير مثلا افيتو، مثلا هزي شي طوموبيل حطيتيها في افيتو، هذاك product physical، يعني واحد الدار، واحد الحاجة ملموسه، طوموبيل، خضره، شي حاجة اللي ملموسه، تيشيرت، سروال. وكاين واحد النوع اللي هو digital. digital هو اللي تيكون عبارة عن واحد service درتي، مثلا كود، مثلا واحد ال compte ديال نيتفليكس، مثلا compte سبوتيفاي، مثلا شي ويب صو شي site web صوبتي شي واحد. يعني هادو des produits digital، des applications، هادو كلهم des produits رقميين، يعني منتوجات رقميين. وكاينين منتوجات شنو غنسميوها ملموسة ولا شي حاجة بحال هكاك physical. المهم هذا هو الفرق. حنا غنخدموا على المنتوجات الرقميه، يعني digital product. je pense هاد الخطوة هادي واضحة وساهله، ما فيها حتى شي حاجه. ندويو الثانيه، set up your store. الناس، انا نمشي لكم هنا، الناس اللي غادي يمشيو ل Etsy، غتمشي ل etsy.com، ياك؟ غتمشي ل etsy.com، غتحل جيمايل. انا راه déjà درت هاد الخطوة الاخوان. غتحل جيمايل، يعني غتحل جيمايل عادي، راه يلاه صوبتو، هذا غير ول البارح راه يلاه صوبتو، ياك؟ وغادي تلينكي بيه Etsy ديالك باش نشرح لكم كلشي، باش نبقاو مزيانين مع الناس. المهم etsy.com، غتمشي تكتب www.etsy.com. راه قلت لكم بغيت نشرح كلشي من ال zéro. www.etsy.com، وغادي دير مثلا هنا غادي دير يعني غادي تسجل بالجيميل ديالك، صافي. غادي تسجل بالجيميل ديالك، صافي. هذه اللي الخطوه، يعني ما كاينه حتى شي حاجة في هادشي، شي ساهل، صافي. دير الخطوة الاولى، يعني صوب جيميل وجي جي ل Etsy وربطوا به. بالنسبة كنهضر على الناس اللي ما عمرهم خدموا ب Etsy، خليني صحاب Etsy suspend، ما داويش معاكم دابا، خليوني انا كندوي غير مع الناس اللي يلاه خدموا مع Etsy ولا الناس اللي يلا غيحلوا compte جديد، مشاو للسيبر ولا شي حاجة بحال هكا. مزيان. اول خطوة دير ماشي تحل Etsy، غادي تمشي غادي تليستي فيه ال produit ولا كذا، لا. غادي تجي طابي اي حاجه، طابي اتاي، كتب شي حاجه، اي حاجه، اي حاجه، كتب اي حاجة جاتك في دماغك كتبها، وبدا الدور اسيدي، بدا كدا، بدا الدور، دير j'adore، فيه رجع عاوتاني باش الروبو ديال Etsy ما تبانش بانك انت راك داخل غير باش تبيع واحد ال produit. اي حاجة طلعت لك دير واحد كذا. هاد الخطوة هادي غادي ديرها لمدة 48 يوم، يعني انك غتبقى تدخل بحال هكا وتبقى دير j'adore ال produit. هاد راه déjà ليه انا story في الانستغرام، يعني déjà ليه story بانكم سيروا صاوبوا جيميل وكلشي، باش تكونوا نتوما سبقتوني، باش ملي نجي انا نلوح formation تكونوا نتوما déjà درتوا هاد الخطوات. وزدت قلت لكم لوحوا شي produit physical، mais ما نكثروش عليكم الخدمه. المهم هذه هي اول خطوه. نرجعوا لهادي، يعني set up your store داخله فيها انك تكري جيميل وتدخل تبقى دير j'adore كذا بحال هكا. كتجي الخطوة ديال create your first listing physical product. ها تبعوا معايا مزيان، هذه الخطوة فين كاين. اي حنا بغينا نبيعو digital product، mais فين كاين ال plan؟ هو انك تليستي les physical product. غتقول لي شنو هو physical product؟ منين نجيبو؟ اي حاجة بانت لك فيها في داركم صورها وحطها، غير صورها وحطها عندك. طبسيل، كاس، براد، كوكوت، صابونه، اي حاجه، ضرب ليها واحد ثلاثة تصاورات وحطهم عندك، ما تخسر عليها حتى شي حاجه. يعني ضرب لهم واحد ثلاثة تصاورات ولا اربعة بحال هكاك وحطهم عندك. راكم كتشوف بان راه اي حاجة كتبقى، الحرشه، شباكيه، مسمن، كاس ميروندينا، tonique، اي حاجة تقدر تلقاها هنا، اي حاجة تلقاها هنا. يعني صور هاد التصاور وحطهم عندك في زعما حطهم في PC عندك. واضحين؟ المهم الاخوان، كيف ما قلت لكم، غتكونوا خديتو déjà شي تصاور، شي تصاورات لل store ديالكم. انا déjà خديت واحد التصاور اللي عرفت فكرت، خديت هاد التصاور هادو ديال هذا، لقيتو عندي في الدار وانا نصورو، الاعشاب وكذا. حتى هو تيتباع في Etsy. اي حاجة كتباع في Etsy الاخوان، اي حاجة كتباع في Etsy. وبالنسبة للناس مثلا اللي ما عندهمش مثلا شي تليفون مزيان يصور، حتى ال qualité كتلعب الدور، يقدروا يسدوا لك ال compte غير بسبب ال qualité. راه يقدر يمشي غير مثلا شي produit غير ما تكونش فيه اللوغو، ما تكونش، ويدير ليه télécharge، يعني يدير ليه save. غير هو كطلع ال version بحال هكا، انت خصك تبدلها JPG. كيفاش كدير ليه؟ فقط كتمشي مثلا web to JPG، او déjà انا كنت هنا، كتدخل مثلا هاد ال site، مثلا انت دير، كتاخد تصويره، كدير لها upload، voilà، وكدير convert. هادو الناس اللي ما غاديش يبغيو يصوروا، mais من الاحسن صور تصاور حقيقيين ديالك. voilà، ملي تدير لها تقدر دير لها ديك الساعة download، وهادو راه تقدر تخدم بهم. mais من الاحسن الاخوان ديروا خذوا تصاور اي produit عندكم في الدار، واحسن les produits مثلا شي حاجة نتوما مصوبينها، ولا شي حاجة حنا معروفين بها المغاربه، ولا شي حاجة حنا مثلا بحال الطبسيل هذا، ولا بحال هاد الغراف، ولا اي حاجه، ولا مثلا الطياب تا هو بلا مسمن. هادشي يجيكم هادشي تسطيع، mais راه بصح راه هادشي كاين. ما علينا، دابا انا خديت تصاور، ها ما حطيتهم عندي هنا. دابا خصنا نبداو الخدمه. يعني كدا انا ملي بديت كنتيستي، كنصور الفيديو، تيستيت شويه، غتلقاوني. المهم انت غادي تكليكي على هاد shop manager، ياك؟ غتكليكي على هاد shop manager، voilà، صافي مزيان، عطاتني كيف ما تعطيكم. غادي دير get started، هنا غتكري listing. بالنسبة لهاد انتم باش انت غطلع لك هاد shop هنا، خليه المهم anglais، Morocco، درهم، خلي هادشي كيف ما هو. بالنسبة ل name your shop، هادي مزيان، هادي باش ديرها. عافاك مثلا انت غادي تليستي واحد الحاجة اللي مثلا food، ولا مثلا ماكله، ولا مثلا يعني دخل شي كلمة اللي عندها علاقة بال store اللي غادي تحل. هذه هي السمية ديال ال store. يعني دخل شي كلمه، دخل مثلا food، دخل مثلا انت غادي تليستي مثلا واحد الغراف ولا شي حاجه، يعني دخل طاس، شي حاجة بحال هكا. واش فهمتي؟ على حسب السميه، على حسب داكشي اللي غادي تليستي. فاهمين؟ هادي كدا، يعني هي اللي درت لها. غتجي après غدير save and continue. هنا غادي تكري listing. بالنسبة لل listing غادي تجي دير التصاور، ندير هاد التصاور هادو اللي اختاريت. ما عرفتش علاش اختاريت هاد ال produit، ما لقيتش ما نصور في الدار. ماشي مشكل، مخدود منه. ما علينا، ما علينا، تبعوا معايا مزيان. دابا الاخوان، بالنسبة للناس، انا كيف ما قلت لكم، هاد ال tutorial فيه بزاف د اللعيبات، فيه واحد ال partie basique اللي هي كنخدم فيها، وواحد ال partie je suis sûr غادي تعجبكم بزاف الاخوان، غادي تعجبكم ديال بصح. المهم غادي تزيد تصاور. بالنسبة لهنا تبع معايا مزيان، الا عندك من الاحسن دير حتى فيديو، الا قدرتي دير فيديو ديرو. غنشرح لكم بحال هاد السيد هذا داير فيديو، voilà، شتي داير فيديو، voilà، داير تصويره، داير لوغو، داكشي. محلقه. نتوما produit يقدر هذا يكون معنا في ال groupe، mais هاد les prix هذا شو هاد الغراف ديال 2 دراهم ولا ما عرفت 30 ريال ديال لي 100 دولار، ماشي حشومه عليك؟ ما علينا، يعني دير فيديو الا قدرتي. تجي هنا ال title. بالنسبة لل title خليوه ماشي دابا، ما نهضروش على العنوان دابا. هنا تيقول لك شكون اللي صوب هذا ال produit هذا. هنا من الاحسن اختار I did. علاش؟ حتى شي اذا قلتي شركة اخرى ولا شي واحد اخرين، غادي يقولوا لك، غادي واحد لتحت غادي يقولوا لك قول لي شكون هو هاد مول الشركة ولا طابيها ولا دخلها. donc انت اختار انا اللي اختاريتو. قال لك شنو هو، قول لي راه produit زعما finished. وهنا غيقول لك امتى صوبتي، قول لي كنصاوبو على حساب الطلب وصافي. voilà، مزيان. بالنسبة لهاد ال catégorie حتى هي خليها. كنفضل انني الناس اللي مليستين و déjà عندهم stock وما تسداتش ليهم، نقلوا منهم داكشي اللي دايرين مثلا في ال title وحتى في ال catégorie اللي مختارين. هذه اللي بغيت نقول لكم، خليوه حتى ال step الاخرى. ال description حتى هي غنخليوه. بالنسبة لهادي ما غاديش نحتاجوها، هادشي كامل كله optionnel، يعني ما غاديش نحتاجو. هنا الثمن، بالنسبة للثمن شوف انت والثمن ديالك، يعني حتى هاد liste راه ماشي غادي تبيعو ولا شي حاجه. نقدر ندير مثلا 200 درهم ولا شي حاجة بحال هكا. voilà، ال qualité شحال عندك؟ مثلا ندير واحد 10 qualité. هنا variation ما عندنا ما نديرو بها. هنا ال shipping، voilà، هنا ال shipping. بالنسبة لل shipping، مغرب، code postal على حساب واش في كازا ولا فين ولا على حساب. انا ندخل غير code postal غير كدا، mais عقل عليا. هنا ندير مثلا يومين، Morocco، voilà، المغرب. شحال ندير؟ نديرو مثلا 3 ايام، business day، voilà، صافي. هنا free shipping لا بغيتي، واش باغي تشيبي العالم كامل ولا كدا. دابا لا، نحيدو. دابا لا، نخليو غير المغرب، يعني غير غنشيبي غير في المغرب. واش فهمتوني؟ دابا غنجي نهضر على ال title. مثلا هادشي ديال الاعشاب ولا شي حاجه، غنمشي نقلب على شي واحد اللي كيبيع شي حاجة بحالي بحالو، بحال هذا اللي تيبيع هادشي ديال اتاي السبع وكذا، راه قريب لهادشي. هادي هنا انا نشوف شي حاجة وناخذ منه ال title وناخذ منه حتى ال catégorie. واش فهمت؟ ها هو مثلا هنا كطلع لك ال title، يعني مثلا home living food drink. يعني انا نمشي نطابي هنا مثلا food drink، هذا مثلا غندير انا غير food حيت هذاك ماشي كدا food، ونختار شي حاجة غادي يعني بحال هذا الشكل هذا. le point هي انك مثلا ملي تليستي، فينا ملي تليستي، حاول تشوف ال catégorie اللي مليستيا فيها مثلا هاد السيد، هذاك السيد اللي واخد منه انت listing ولا اللي كيشبه ليه. واش فهمتوني؟ هنا وهاد النقطة اللي مهمة مزيان هو انك دخل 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 السمية ديال المغرب في ال produit، حيت انت غتبيعو غير في المغرب، يعني ضروري خصك تدخلو في المغرب. مثلا غنمشي دابا لل title. هادشي اللي كندوي لكم عليه الاخوان راه انا ما كنعرفش ليه مزيان، يعني انني lister produit physical ولا شي حاجة بحال. انا راه كنليستي واحد produit physical، غير كندخل وكنبقى ندخل في les données واي catégorie، mais حيت دابا كنشرح لكم وكذا، بغيت نشرح لكم داكشي ب les détails ديالو، حيت كاينين شي ناس غيقول لك راه انا ما عندي ما ندير بال digital، انا باغي نخدمها physical. يقول لك راه انا ما عندي ما ندير بال digital. يعني انا كنحاول نشرح للناس و surtout الناس اللي غيبغيو، يعني اللي ما عندهمش حتى مع l'anglais مزيان. ما علينا، مثلا غنشوف السمية ديال ال produit اللي غنبيع انا، مثلا نرجع نطابي شحال فيه هذا، ما فيش شحال من غرام، نسيت واحد هنا. صافي، على حساب راه تقدر هذا مثلا هذا نقدر نقلب عليه في جوجل راه نلقاه، حيت هاد ال produit راه تيتباع في مرجان و تيتباع في اي بلاصة. واخا هادشي بان ليا عطلتكم على هادشي، ما عندكم ما ديروا به الاخوان. الشركة سميتها هارمون، voilà، 10 غرام، donc 10 غرام، voilà. دابا. غيقول لي رضا شنو غندير في ال description. كيف ما قلت لكم عاوتاني، شوفوا شي title ولا شي description اللي ناجح مزيان، ياك؟ اللي ناجح مزيان وخذو، اولا ما قدرتيش كاع مثلا ولا ما عرفتيش، ما علينا، غادي نهز غير انا غير title حيت هادشي ما غاديش نحتاجو بزاف، نقدر ندير ليه update من بعد. المهم حطيت غير ال title، حطيته في ال description، يعني نفسه حطيت. نشوف هاد listing بعدا واش حاطين عليه شي حاجه. ما حاطينش انا على ال description ولا ال title. هذا راه هذا هو انا باغي نصور هذا، باغي نليستي، ما علينا. المهم تقدر تحط غير ال title تحطو في ال description، حتى هادي زيدوها، حتى هادي زيدوها عندكم. نرجع دابا ندير معكم واحد الاعاده. تصويرات، فيديو، الى عندكم فيديو ديروه، يعني صوروا ال produit كيف ما تشوفوا. هاد السيد هذا راه مصور فيديو، فينا هو؟ فينا هو؟ مشى. المهم مول الكاس، هذا مول الكاس ها هو مصور فيديو، يعني الا عندكم فيديو ديروه. كتجي الخطوة الثانية انك تدخل title وال category. هنا كيف ما قلت لكم ديروا ID، يعني انه باش يطلع handmade. Je pense هادشي اللي كاين، يعني هادوك les optionnels ما تدخلوهمش. Voilà. تمام. بالنسبة لل shipping اختاروا غير المغرب واختاروا ال zip code. Voilà، دابا غادي ندير save، غندير save. Voilà، قال لي واش بغيتي تاجوتي بزاف listings؟ بلاش. هنا الاخوان تبعوا معايا مزيان، واخا هاد l'étape هادي غير غادي نشرحها، mais après غادي نحيدها حيت غادي تدخل، ضروري تدخل les données ديالك. ما علينا، غادي ندخل المغرب هنا، غادي ندير غير individuel. هنا غادي ندخل غير المغرب عاوتاني. هنا غادي تدخل first name، last name. هنا غادي دير الشهر اللي تزاديتي فيه، وهنا غادي دير l'adresse اللي عندك في البنك اللي خدام معاه انت، وهنا هنا غادي تختار no، وهنا غادي دير ال RIB وال bank name، يعني مثلا اللي خدام مع ال CIH ولا كدا. هادشي كاملين كتلقاو في l'application. ما يمكنش نوريكم الاخوان هاد les données هادو، غادي نوقف دابا الفيديو، ملي نسالي هاد les données هادو غنرجع عاوتاني. مهم من بعد ما كتدخل داك les données ديالك، ارجع هنا كيطلع لك هاد ال plan هاد، كتختار يا SMS يا على حساب. بالنسبة لل SMS بعض المرات ما تيوصلش، يعني نتوما اختاروا هاد ال option هادي، واصلا هادي هي اصلا وحده more sécurisée هاد ال plan هاد. غتمشي هنا تختارها، غدير continuer. هنا غادي تيليشارجي واش عندنا خدام ب iPhone ولا خدام ب Android system ولا على حساب شنو. المهم غادي تيليشارجيها، après راه هما دايرين لك، يعني غادي تدخل غير هاد الكود في l'application وغادي يعطيوك واحد ال 6 digit code اللي غادي تدخلو هنايا. مزيان الاخوان ملي كديروا كاع دوك les steps. انا علاش دخلت هذيك ال point شرحتها لكم، حيت بزاف الناس غيبقاو يدخلوا النمرة ديالهم وغيتسناو SMS ويقدر ما يوصلهمش، وهذا المشكل تيطيحوا فيه بزاف. داكشي علاش اختار ديك، شرحت لكم هذيك، دخلت ديك l'option. هذيك l'option راه كتجي une fois كتدخل la carte ديالك و les données ديالك، une fois كتجي هذيك l'option راه هي كدا، هي اللي شرحت لكم. Donc راه ماشي زعما حنقصت لكم شي étape ولا شي حاجه، راه كلشي واضح وكلشي، وهادشي كامل راه تقدروا ديروه باي طريقه بغيتو، انا غير شرحت لكم كيفاش. المهم ها هي store ديالنا، ياك؟ انا غنمشي لواحد l'étape اخرى اللي هي فينا هي، فينا voilà غنمشي l'étape اخرى اللي هي نلقاو les produits digital زعما اللي يتباعوا مزيان وكذا، وعاد l'étape ديال انك تكريي يعني ال digital product ديالك يولي بحال ال texte اللي غادي تصيفطو، وهذه هي اللي بغيتكم تتبعوا معايا فيها مزيان الاخوان. Ça marche. المهم الاخوان كيف ما قلت لكم غادي نلقاو les produits digital، hot digital product، وهاد ال étape الرابعة والخامسة بغيتكم تتبعوا معايا مزيان حيت هادي هي اهم étape، اهم étape. المهم سالينا الاولى، سالينا الثانية، سالينا الثالثة، نمشيو دابا لل pratique ديال بصح. يلا تبعوا معايا الاخوان. اول حاجة غنمشي ندير هو غنخدم بجوج حوايج، غنخدم ب Etsy. غنخدم ب Etsy وغنخدم بامازون. هادو باش غنخدم ب Etsy وامازون. تقول لي رضا علاش امازون؟ امازون هي اكبر plateforme كاينه في ميريكان، يعني اكثر plateforme كيشريو منها الناس في ميريكان هي امازون. نمشي لامازون. نمشي لامازون الاخوان، وغادي نمشي لل catégorie ديال software. هنا recherche، يطلعوا لي بزاف les software الاخوان، بزاف les software. Voilà، غادي نهبط وغادي ندير see all result وغادي ندير best seller. مزيان، هنا غيطلع لي ال best seller ديال software في امازون. كيف ما قلت لكم امازون هي بحال اللي قلتي المرجع اللي كنخدم به انا. يعني مثلا الا لقيت واحد الحاجة كتباع بزاف في امازون راه غتباع في ميريكان، حيت حنا كنستهدفوا السوق الامريكي، يعني راه هي اكثر حاجة كتباع. ما علينا. وغتقول لي راه شنو غادي نحتاجو؟ Etsy. Etsy غادي نحتاجوها حتى بحال اللي قلتي حنا كندير خدمو في Etsy، يعني بحال اللي قلتي كنديرو spy في Etsy، كنمشيو نجيبو ال point راه واضح، كنمشيو نجيبو ال produit من امازون وكنطابيوه في Etsy، بان لينا شي واحد كيبيعو كندخلو كنشوفو ال store ديالو شنو عنده باق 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 بحال هكا، وكنحاولو حتى حنا نديرو بطريقتنا. واش فهمتوني؟ المهم انا نمشي etsy.com. Voilà، انا راه déjà درت واحد ال recherche. ما علينا، ارجع لامازون. امازون غنلقاو بزاف les products، mais نحاولوا نقلبوا على les products اللي غاليين عاوتاني بنادم، حيت حنا ما غاديش نليستيو produit ب 10 دولار ولا ب 5 دولار، ما يمكنش. او كما قلت لكم النقطة المهمة هو انه بنادم يبعد على les brands الكبار، بحال مثلا هاد Intuit، هادي راه brand كبيرة بزاف. تقول لي علاش؟ هادي شراتها مايكروسوفت، يعني ولات تابعه لمايكروسوفت، يعني لا ليستيتيها راه كون اكيد بان ال compte غادي يتسد لك، راه غيتباع لك، mais راه يقدر يتسد لك في النهار وحتى الفلوس ما تاخذهمش. يعني مثلا Intuit ولا شي حاجة بعدوا منهم، هادو بعدوا منهم. انا هبط، عطا الله les software اللي تقدر تاخذ. انا هبط، انا غادي نتيستي لكم غير بواحد، بحال مثلا هاد Quicken، هذا مثلا داير 94 دولار، هذا كيتباع مزيان ونقدروا نلقاوه في بلاصة اخرى. المهم غنمشي مثلا ناخد Quicken، ناخد title هذا وندير Etsy. ما غاديش نلقاه بزاف donc بلان. وعاوتاني الا ما لقيناش الحاجة بزاف راه بلان. هانتوما مثلا هذا ب74 دولار، كدير واحد ال recherche، هذا ب13 دولار، واخا هذا راه كيتباع ب50 دولار حتى 70 دولار، انا بعتو ب50 دولار ب60 دولار وتيتباع وبنادم فرحان به. وشو بنادم تيبيعو ب13 دولار ومالو واخد ال feedback 3.7. هادشي تندوي عليه هو انه بنادم تيسحب بانه لا هبط ال prix راه غادي يتباع عليه. ما علينا، بحال مثلا ان ناخد شي واحد اللي مطلع ال prix شويه، مثلا هذا مثلا ندخل ال store ديالو، نلقى بزاف les software، نلقى بزاف les software تيبيعو، mais تيركز على هذا. مثال les prix اللي داير logique، يعني بنادم تا باع تا 10 مثلا من هذا يلقى راسو ضرب 700 دولار. وتخيل واحد كيبيع produit ب 5 دولار خصو يبقى يبيع بزاف يلاه يوصل واحد 100 دولار. واش فهمتوا؟ Les software راه غاليين، راه ماشي رخاص، mais انت كتبيعهم بواحد الثمن رخيص كتلقى راسك ما ديرش داكشي comme business، ديرو غير باغي غير تدخل واحد شوية وصافي. لا ديرو business، انت دخل بيع ب 50 دولار، دير داكشي professionnel. ما علينا، انا عطيتكم غير هذا، نخليو هذا حتى غنحتاجوه و 2024 نشوفوا شي وحدين اخرين. المهم هذه هي ال méthode، يعني انك ما غنكثرش عليك، غنقول لك غير méthode ديال les software اللي كيتباعوا بزاف ومن امازون. غنبرانسيبيو على امازون، ما غنخدموا على حتى tools لا حتى شي حاجه، ما غنمشيو نديرو لا حتى شي keyword ولا شي حاجه. غتدخل امازون غتبقى تسيركولي، غيبان لك شي software مثلا بحال هذا مثلا، ما غاديش تقلب عليه، يبان لك شي software بواحد الثمن طالع شوية وعنده واحد ال feedback في امازون، غتقول اجي نقلب. بحال مثلا هذا 24 دولار هادو، لا بحال مثلا هذا 99 دولار، هذا مزيان. يعني ديما قلب على هذيك اللي عنده مثلا 100 دولار، 70 دولار، 80 دولار. هادو هما les software اللي نقلبوا عليهم، وبعدوا على les brands الكبار. غتقول لي دابا باش نعرفوا les brands الكبار؟ ملي كنقول les brands الكبار راه كندوي على مايكروسوفت، كندوي على ادوب، كندوي على بحال هاد الشكل هادو. ما علينا، انتم راه انا نزيدو نعطيكم exemple ات اخرين. شوف هذا مثلا ديال 99 دولار، حتى هو هاد كوريل تا هو مزيان، ولكن تا هو فيه المشاكل، mais تا هو نحطوه. يعني اي حاجة غالية حطوها. فينا درافت 249. ما علينا، انا جمعت بزاف هنا، ناخذ غير واحد منهم. مثلا ناخذ ونمشي ل Etsy. وندير paste وندير recherche. انا كندورها في امازون وفي Etsy. هنا طلعوا لي مثلا هذا داير لي 20 دولار. بي غندخل مثلا ال store ديالو، يعني ندخل ال store ديالو. ماريا، ماريا وياها ماريا. هنا انا لقيت بزاف. خونا كيبيع، خدام شحال من sale؟ 65 sale خدامين. يعني الخوت هانتوما كتشوفوا بنادم خدام. وهذه الصراحة ما نكذبش عليكم، les prix دايرة 20 دولار، تزيد شوية راه غتبيع. راه عندها واحد ال feedback زوين، 65 sale و 5 star، تخيل. يعني هادو واعرين. حتى السمية اللي دايره هذا، معليش، هذا معليش، ما علينا. donc حنا فهمنا الفكره، يعني هادو كاملين تقدر تلقاهم. ما علينا، واخا هاد FS لا، دا Virtual DJ بان لي FL Studio، FL Studio بعدو منه حتى هو تيتسد. ما علينا، دابا حنا عرفنا الفكره، خصنا دابا نتيستيو. يعني منين نجيبو ال software؟ مثلا انا نتيستي لكم بهذا. بالنسبة les sites اللي غادي ناخذ منهم les software كاينين بزاف. غنخلي لكم انا واحد liste ديال 10 les sites، يعني واحد 10 les sites ديال ال crack تقدر تاخذ منهم. ودابا غادي نخدم على جوج المواقع. ما كتلقاش في هذا شوف في هذا، ما كتلقاش في هذا شوف في هذا. المهم اكثر واحد مشهور اللي بزاف الناس عارفينه راه هو Get Into PC. Voilà، هذا راه مشهور، تقدر تدخل ليه، راه فيه بزاف les software. وهنا بهذا تقدر انت بحال قلتي تخترع واحد ال software. يعني مثلا لما لقيتيش في امازون لا Etsy، سير ال catégorie وشوف مثلا في ال catégorie، اش من catégorie اكثر catégorie les software ديالهم مطلوبين؟ عندك ثلاثه: les software ديال Office، و les software ديال ال visuel ولا ال design، و les software ديال ال business. يعني حتى هادو مطلوبين بزاف. هادو تا هما مثلا كتلقاه مثلا télécharger كدا. انا نوريكم هادشي كامل، ما نكثرش عليكم. المهم غنشوف هذا واش هذا، لا، قلنا حنا قلنا سيدي هذا 2024، باقي جديد، باقي بميكتو. انا نيت غنخدم على هذا، ما لقيتش 2024. غنشوف اذا لقيت 2023. لقينا ديال 2023، mais نشوفو في ديال 24. كاينين، راه كاينين بزاف les sites. المهم الاخوان راه كاينين بزاف les sites كيف ما قلت لكم، غادي نخلي لكم. مثلا كاين هاد تاي ويبس، هذا تا هو .com. هاد ال site تا هو فيه les software، فيه داكشي جديد. تا نطابي ديك السمية نشوف. Je pense كاين. ثاني جوجل تبغي، ما علينا. المهم ها هو مثلا هاد ال software هاد، ها هو لقيناه هنا، ياك؟ تقول لي رضا كيفاش نشدوه من هنا ونحولوه ونحطوه في Etsy هنا ونبيعوه ونديرو بيه ما بغينا؟ بالنسبة نرجع لل setup الاخرى هنا. بالنسبة لهاد، باش نبقاو مركزين مزيان وحتى شي حاجة ما تفلت لينا، اي détail ندويو عليه. بالنسبة لل hot، يعني كيفاش تلقى hot digital product، ما تكثروش على ريوسكم بزاف. ما تقولش راه خاصني شي tools نطابي فيها ال keyword وتطلع ليا ونقلب وكذا. لا، كيف ما قلت لكم، نمشيو لامازون، نشوفو best seller ديال les software، نشدو هادوك ال best seller ديال les software، دوك الكلمات ديالهم، ونمشيو نطابيوهم في Etsy. غيطلعوا لنا بزاف الناس كيبيعوا les software وندخلوا on spy عليهم. مثلا غنشوفوا هذا كيبيعوا، هذا كيبيعوا، هذا كيبيعوا، كيبيعوا، وندخلوا نبقاو نديروا عليهم spy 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 ونجمعوا بزاف les software عندنا، مثلا واحد 5 ولا 10. Après هادي méthode، après غنشدو هادوك les software ونمشيو نقلبوا عليهم في les sites ديال ال crack. واضحين الاخوان؟ فاهمين كلشي هو هذاك؟ ونسيت واحد النقطه، les software يكونوا غاليين شويه، ما تاخذوش الرخاص، ما تاخذوش ديال 50 دولار ولا 40 دولار. الا كان كيتباع في امازون ب 40 دولار راه حتى واحد ما يشري من عندك من Etsy ب 10 دولار ولا ب 20 دولار. بلا ما تحسش بحال 40 دولار بحال 20 دولار عند ميريكاني، خاصك تفهم هادشي. ما علينا، رجعنا هنا غادي télécharger. خذ هاد mot de passe خليه عندك حتى هادو باش غادي دير، وغادي دير واحد télécharger. هاد les sites اللي كنعطيكم الاخوان ارتاحوا، ما فيهمش مشاكل، يعني ما نحطش لكم شي site فيه مشاكل ولا فيه شي فيروس ولا شي حاجه. جهدو كاع يدير لك واحد ال pop ads ولا شي حاجة بحال هكاك، à part هادشي راه ما كاينش مشاكل. واش فهمتوا؟ يعني على حسابي هادشي جهدو يدير لك بحال هاد اللعيبات هاد، mais راه site خدام ك télécharger في البلاصه، كيعطيك كلشي واضح. وهنا ارجع لواحد النقطة مزيان، غادي تلقى بزاف les software، ولكن غتلقى les software اللي عليهم واحد ال crack، هادشي اللي كندوي عليهم. المهم هذا انا déjà شايفو، انا نوريكم على شنو كان ندوي وشنو هما الانواع ديال les software اللي نقدروا نبيعوهم. انا نوريكم من هادي télécharger، عندي connexion مزيان. يا سيدي يا سيدي، PC بدا تيشقال. ايوا صافي، ما علينا الاخوان. ها هو غندير مثلا نفتحو بعدا، يطلب لي هداك mot de passe اللي دايرينو هما في ال site ديالهم وندير OK. فينا هو؟ ها فين مشيت؟ كان في شي مشكل، ما علينا. هو هذا. بالنسبة لكذا غادي مثلا اول حاجة تقرا هادي، تشوف كيفاش كيت installer. Voilà هادشي اللي كندوي عليه، هو انه شوف ال setup ديالو، هو انه غير انك ت installer software، يعني ما كاين لا crack، ما كاين لا copier coller ديال ال crack. تقول لي رضا وحتاش عندنا الزهر طحنا في هذا النوع هذا، راه كاينين بزاف غادي تلقى فيهم ال crack. لا، حنا ما نقلبوش على اللي فيهم ال crack، حنا نقلبوا على هذا النوع هذا، هذا النوع اللي يا اما غادي نلقاوه بحال هذا الشكل هذا، يا اما كتكون معاه licence keys، يعني مثلا كيكون واحد ال keygen generator اللي تيكون معاه. واش فهمتوني؟ وتا داك ال crack حتى هو عنده واحد الحل اخر، يعني المهم راه غنطيحوا في شي وحدين فيهم ال crack وغادي نشرح لكم كيفاش. ما علينا، دابا هذا خاصك انت télécharger تيه، خاصك ت installer، خاصك tester بعدا واش خدام، خاصك tester، خاصك تصور فيديو كت recorder انه خدام. تقول لي رضا باش غادي recorder PC ديالي؟ كاينين بزاف les tools، كاينه Camtasia حتى هي ت recorder بها. المهم خاصك ت recorder PC ديالك كت installer في هذا ال software، ضروري ضروري. المهم الاخوان دابا تجي واحد المرحلة اللي مهمة بزاف اللي هي نوجدو ال software ديالنا. دابا بحال اللي قلتو سالينا هاد المرحلة ديال اننا لقينا مثلا par exemple لقينا داك ال produit اللي بغينا نديروه، دابا نوجدوه نديروه بحال واحد ال texte. هنا تبعوا معايا مزيان الاخوان، تبعوا معايا هادشي. راه دابا ملي تصور لكم راه يبان لكم ساهل بزاف، راكم لاحظتوا راه بان هادشي راه ما صعيبش، mais اللي صعيب فيه هو انك تلقى هادشي المرة الاولى. يعني مثلا تلقى هادشي المرة الاولى، نتوما غادي يجيكم ساهل حتى وفرنا لكم كلشي، يعني كلشي غادي يتوفر لكم. ما علينا باش ما نعطلوكمش، غادي نخلي لكم واحد l'exemple. هادشي كامل اي حاجة خدمت بها هنا غادي نخليها لكم. هذا مثلا، هذا شنو هو؟ هذا واحد سكريبت، هو اللي واحد fichier texte اللي كتصيفط لل buyer. يعني مثلا تقول لي hello dear customers thank you for buying from us، راه تقدر télécharger هاد ال link راه safe and clean. غتقول لي setup l'installation كذا بحال هكا، الا وقع لك شي مشكل صيفط لك. غير باش هاد اللعيبات هادو، غير باش نكون معكم صريح، غير باش تلقى بحال هادو هادي وغن partager ها معكم وغنعطيها لكم زعما فابور. هادي راه حتى هي راه عليها كلشي. ما علينا. بطبيعة الحال نتوما ما غاديش تخدموا بهادي، وتا انا راه ما كنخدمش بهادي، هادي غير واحد l'exemple. غتقول لي يا رضا كيفاش نلقى وحده اخرى؟ ساهل، راه كلشي ولا ساهل في الدنيا، راه كلشي ولا ساهل. غتمشي ل ChatGPT، غتحل فيه compte باش نديرو هادشي. انا راه يلاه حليت فيه compte، راه فابور الاخوان، راه خدموها ب version الفابور، ما ندير حتى شي حاجة اللي بالفلوس ولا شي حاجه، كلشي غيكون فابور. انا زعما ما تقولوش راه خدام شي حاجة بالفلوس ولا شي حاجه. المهم غادي تمشي هنا ياك، غتمشي ل ChatGPT هنا وغادي تقول لي مثلا هذيك ال document اللي غادي نخلي لكم، غتقول لي كتبها لي بطريقة اخرى، واش فهمتي؟ يعني مثلا غتقول لي write this article for me in another way، ودير deux points مثلا ودير لي copier coller ديك l'article، غادي يعطيك واحد l'exemple اخر. نخليوه يفكر على خاطرو. ها هو كتب لي dear valued customer we extend our heart. المهم هو عطاني voilà، هو عطاني كلشي. غنزيد نقول ليه another way، غيعطيني مرة أخرى. يعني نتوما ما تاخذوش نفس الحاجة، وتقدروا بنادم اللي عندهم مع l'anglais راه ما يحتاجش زعما يقدر بوحدو، mais تعطيني واحد الحاجة زوينة، واش فهمتوا؟ تعطيني واحد l'exemple اللي زوين. المهم غناخذ هذا par exemple، او تعطيني your company name كدا كلشي، غناخدو وغادي نخدم به. voilà ندير واحد new file وغادي نخدم به. voilà software، هاو عطاني حتى l'exemple هنا فين نحط download link، عطاني your company name. your company name شنو غادي يكون فيها بطبيعة الحال؟ غيكون فيها بطبيعة الحال ال name ديال ال store اللي داير في Etsy. المهم هداكشي كامل بوحدو. بالنسبة لل software download link، حنا خدينا هاد ال software هذا، فينا هو؟ فينا اللي تيليشارجينا؟ انا نرجع ليه. المهم غنمشي ل Google Drive، Gmail، كلشي فابور، كلشي فابور. غنمشي ل Google Drive ولا ميجا، بجوجهم فابور، بجوجهم فابور. المهم غندير go to Drive وغنتيليشارجي اسيدي داك ال software. mais شنو غادي نتيليشارجي؟ ركزوا معايا هنا مزيان، ركز معايا الله يحفظك، ركز معايا، ما تلفش عليه، ما نتلفوش على بعضياتنا، تلفوش على بعضياتنا. فينا هو، فينا هو، فينا هو. voilà هذا اشنو فيه؟ فيه هو ال software وفيه هاد l'instruction. حنا ما نحتاجوش هادشي ياك، ما نحتاجوش هادشي، حنا بغينا غير هذا ياك، هو هذا اللي بغينا. غادي نتيليشارجي مثلا، غادي نديرو ليه upload ميجا، خدمو بميجا ولا Google Drive بجوجهم مزيان. مثلا فين حطيتو يا سيدي؟ فين هو، فين هو؟ voilà ها هو، ها voilà ها هو الاخوان، تيليشارجيتو حطيتو عندي. غندير ليه واحد share وغادي ندير ليه كاع الناس يشوفوه، غادي ندير ليه copier. مزيان مزيان رضا، مزيان اخويا رضا، حنا معاك حنا معاك الله يحفظك. فين كنا سيدي؟ هنا غنحطو هنا، mais ركز معايا، هادي نستقزف لها بشي حاجة بصحة ونحطو هنا. voilà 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 voilà. هانتوما راه كلشي. حاجة اخرى اللي غادي تزاد الا كنتي خدام في شي software اخر، مثلا الا كانت مثلا كاينه واحد license keys ولا شي حاجة راه غادي تزيدها. غادي نخلي لكم بزاف ال templates وديك وسيروا شنو هي الخطوة. نخلي لكم بزاف ال templates، كاين اللي غير مثلا بحال هذا ما فيه لا crack لا حتى شي حاجة، وكاين اللي فيه license keys. غنخلي لكم غتهزو غتمشيو ل ChatGPT غتقولوا لي كتبها لي بطريقة اخرى، ما ديروش هذاك اللي خليت لكم، وياكم الاخوان وياكم، هذاك راه déjà كاين بزاف. يعني انت سير وبدل الكلمات باق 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 باق، ما بغيتيش تبدل كذا. انا مثلا غنديرو ال name ديال store، تنشوفو شنو غادي نديرو ليه ال name ديال store. ما علينا، انت simple click the setup file كذا تا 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 صافي صافي. انت قلت لي هنا. بانه الا كان عندك شي مشكل راه تقدر تصيفط ليا message، راه نصاوب لك فيديو. حنا ماشي مشكل، حنا غنصاوبوا الفيديو باش نشرح formation. بعض المرات صيفط لهم غير هكا، انا نخلي لكم كاع les templates الخوت وانتم خدموا باللي بغيتو. ما علينا، انا ها هو راه صاوبت هذا راه هو ال product، هو هذا. راه غندير ليه واحد save as، yes، وغنسميه مثلا كويكان 2024، ونديرو .txt ونحطو في ال desktop عندي. save، ça marche. دابا ها هو عندي هذا. تقول لي ريتا شنو غادي نديرو به؟ مزيان، هذا غتحطو وغتصاوب به فيديو. كيفاش خوت؟ انا ما عندي Linux، خدام ب Linux، mais غنصور لكم فيديو في واحد ال VPS عندي، غنصور لكم فيه فيديو نوريكم كيفاش ال plan. المهم غتهز هذا، تخلي les pages بحال هكا، ياك؟ غتقول لي دابا باش غنصوروا فيديو؟ كاينين بزاف les software اللي تقدر تصور بهم فيديو. كاينه Camtasia. غتقول لي منين ناخذها؟ خذها من داك ال site نيت، داك ال site كاع الناس اللي بغاو يستافدوا شي حاجة يستافدوا منه. هذا راه فيه، هذا زوين هذا ال site، mais غنخليو لكم بزاف les sites اللي تقدر تاخذ من. اخباركم ال crack فين ما مشيتي كاين، زعما فين ما مشيتي. المهم ها هو Camtasia تريكوردي بي، اما كاين بزاف les sites ديال record. المهم خاصك تريكوردي ال page ديال ال desktop ديالك، يعني باش تريكوردي. المهم غتشد هذا ال fichier هذا اللي صوبنا حاليا، فينا هو العفريت؟ ها هذا، وغادي تحلو، غتخليه محلول بحال هكا وتريكوردي. انا غنوريكم كيفاش ديروا هاد الحاجة الاخوان. المهم الاخوان، انا راه صوبت الفيديو، هو هذا تقريبا. ها هو، شفتوني حل page كدا، درت setup باق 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 باق، mais ما في لا صوت لا حتى شي حاجه، زعما ما كاين حتى شي حاجه، زعما غير واحد الفيديو كنشرح فيه كيفاش تانستالي ال software وصافي. دابا غنمشيو غنديرو ليه الصوت، وباش غنستعنو بجوج ادوات، ChatGPT وواحد ال site الاخر تا هو ديال ال artificiel اللي هو Veed.io. هادو بجوجهم غادي نخدمو. هذا راه فابور، يعني نخدمو به، وكاينين بزاف les sites، غير انا هذا جاني بحال اللي ساهل في خدمته، يعني ما مكترش على راسو، وعاد زيد ما كتحتاج تانستالي ولا شي حاجة وما تقلبش عليه وفابور. المهم ها هو ال site الاخوان، انا نوريكم هذا غير باش نديرو الصوت للفيديو. ما علينا. المهم الاخوان، دير log in بال Gmail ديالك ولا sign in. كان ماشي ماشي صافي، يدخل. المهم ملي غادي يدخل الاخوان غادي دير به PC بلا ما يبدا يشقى عليا هذا. ça marche. ها هو كدا بحال هكا. غادي تجي غادي دير غادي تجي غتمشي للميديا، ياك؟ ميديا، وغادي دير upload file. شنو هو ال file اللي غادي دير؟ بطبيعة الحال هو داك الفيديو اللي سجلتي، يعني غادي تابلوديه. فين هو؟ voilà، غادي تابلوديه كامل، تسنى تيتابلودا. انا بغيت نشرح كلشي، بغيت نشرح كاع les détails باش الناس ما يتلفوش. هو الفيديو الاخوان كيف ما كتشوفوا هو هذا، voilà ها هو، غيبان لك راه كيتقرا، mais فيه الصوت، يعني فيه الصوت. اول حاجة نديرو ليه نحيدو ليه الصوت، يعني مثلا غادي نديتاشيو الصوت منه، الصوت اللي تسجل به باش نبداو عليه الخدمة. هذا هو الصوت، donc غنحيدو الصوت، غيبقى غير الفيديو دابا بوحدو. نبداو هكذا. غتقول لي رضا شنو اول حاجة غادي نستعنو بها؟ بطبيعة الحال غادي نستعنو الاخوان انا نوريكم باش نستعنو بهاد ال tools هادي. هنا غنستعنو بال fichier اللي صوبنا، يعني غير هادوك اللعيبات اللي setup اللي درنا في ال fichier هادو، يعني خصهم يخرجوا بحال صوت ديال شي صوت ديال شي مرا ولا شي حاجة. ما علينا، غنمشي لل audio وغادي ندير text to speech، voilà، وغنبدا نكتب. وهنا غنبدا نكتب كل حاجة بوحدها، تبعوا معايا. غنبدا عاوتاني اول حاجة مثلا هاد اللعيبات هادو نديرهم، وهنا راه تيعطيوك تختار بزاف الاصوات. ها انت كاينين بزاف الاصوات، تختار اللي بغيتي. ها انت، ومن الاحسن اختار امراة ولا راجل اللي بغيتي، مثلا نانسي ولا شوف باش بغيتي تختار، tester صوتها. مثلا انا ندير هذا، ها ندير ليها generate، وندير لها من الاحسن 1.25 وندير لها generate، نتسناه يعطيني الصوت. وفين غادي نديرو؟ خصني نلصقو في البداية ديال الفيديو، يعني تسنى ها نجيبو مع الفيديو، البداية ديال الفيديو ونبدا. Dear valued customer, we want to express our sincere appreciation for choosing to make a purchase with us. Voilà، ها هو درت الصوت، درت الاولى المقدمة. غنزيد شوية، نطلق الفيديو شوية تيمشي هو. مثلا انا غن copier ال link باش نوريه هادشي، والله ما يوري لكم شي حد. المهم هنا غادي ندير please download link، اشنو ال texte اللي غادي ندخل. المهم حيت انا بعض المرات تيتعنكش، ديرها خرج وعاود دخل في نفس البلاصة باش يعطيك text to speech. عاوتاني هنا غادي دير هادي، voilà، صد، هنا غدير هادي، دير لها paste، دير لها generate. بعض المرات اللي عطاكم erreur ولا شي حاجة راه من عنده التسطيه، ما ديوهاش عليه، mais راه زوين خدام خير. المهم وديما بقى tester، فهمتي؟ المهم To access where you've acquired انت راه الصوت and بعد clean download link. Voilà، فهمتي؟ هنا انت هنا ما غتسمع والو، غيبقى تسمع كدا. لا، حنا غادي نزيدو واحد المزيكا في ال background، ما تخافوش. المهم انا كان دابا كنحاول غير نقاد داكشي، طق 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 طق، كنطلق الفيديو عندي. راه كنخدم بواحد ال PC راه تيعذبني في ال Mac. To access the software you've acquired, please use the secure and clean download link. انت كنخدم بواحد ال PC راه تيعذبني. المهم غنبقى غادي صافي لقيت طق. هنا غنزيد واحد texte اخر اللي هو فين هو، فين voilà voilà، تات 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 تات. Voilà، ندير مثلا واحد 25، نزيدها هنا باش بنادم يدير كدا. Must proceed with the software install. استنى تقطع الصوت من هنا، نديروها. Simply click File and proceed software installation. Allow the installation process to complete, and once it's done, you can start enjoying the features of the software. هانت مزيان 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 مزيان، صافي خليك من ال installation. عندكم تسحبوا الصوت شي تقطع في الفيديو، راه ماشي تقطعش، راه غير حيت دابا كنسجل وكثر عليه الفيلم وصافي. يعني غيبقى بحال هكا بحال هكا بحال هكا بحال هكا. بغيتي تزيدوا اوامر تكستات اخرين زيدوا، غير انا ما تنبغيش نكثر عليهم وصافي. المهم دابا je pense غنزيدو ديك اللعيبة ديال الخاتمة اللي كنزيد انا في الخاتمة ملي قرب، نزيدو بعدا واحد المزيكا، نديرو ليه ميديا. كاينين شي مزيكات هنا نستعملوهم، نجربو شي وحده more، كاينين بزاف الاخوان، تقدروا تجربوا اي وحده. شوف هادي، او خويا هاي تقتل، واش بغيت شي باسلة شوية فالطة. هادي زوينة، هادي انا جاتني tranquille. المهم نديرها وصافي، ندير لها كدا. المهم ال audio خصو يكون في كامل، يعني في كامل الاخوان. Voilà، ندير ال audio فيه كامل، زعما في كامل من يبدا. Voilà، المهم انا نزيد واحد. المهم انتم سمعوا دابا كيفاش غادي يكون الفيديو. Need custom. With sincere for choose. راه تيقطع دابا الصوت، مرة تيخدم مزيان. المهم باقي لي واحد texte اخر، باقي لي texte اخر خصني نزيدو اللي ديال la fin، يعني في la fin ملي كيكون la fin. Voilà. هذا ديال ديال بعدا هذا نقطعو هنا، قطع الصوت هنا، دير ليه غير magic فين split، هادي قطعو مبقيناش نحتاجوه. وهنا في المؤخرة ديالو، زعما في الاخر ديالو، زيد واحد texte جديد. خوت نتمنى هادشي تكونوا زعما ساهل، جاكم ساهل حيت راه ساهل. ها نتوما تزيد هذا voilà. Voilà زيدو هنا وحطو هنا. كتبت كتر من 5000 كلمة. المهم نقصو منه شوية. تقدر تمشي ChatGPT وتقول لي كتب لي في هادي في قل من 5000 oui كلشي كاين. شوف هكا واش مزيان. الله قص منه شوية. غنزيد هاد ال texte هذا نجيبو هنا، ما باش يهضر بحال شي noir ولا زيد شي تصويره ولا على حساب. Your satisfaction is our priority. Grateful if you could moment to leave positive back. Your support motivates us. المهم je pense فهمتوا القضية، زعما غير تزيد الصوت كدا بحال هكاك. انا دابا غير PC عيان، mais المهم راه قديت لكم بحال هكا. Après تدير done وتدير export vidéo، يعني qualité وكان عندنا شي qualité كدا واعر احسن، mais مزيانه زعما كدا. احسن حاجة راه هي هادي زعما 720 راه مزيانه. غدير export ديال الفيديو. صافي الفيديو تيتكريا الاخوان، Voilà تيتكريا وتدير ليه download، ولا كيعطيك واحد ال copy link، ولكن تدير ليه download و uploader في Google Drive، فهمتيني؟ فيها ولد. Dear valued customer, we want to express our sincere appreciation for choosing to make a purchase with us. انا طلع مزيان، طلع واعر والله الا طلع واعر احسن من اللي كنصاوب. هذا PC مسخفان. To access the software you've acquired, please use this secure and clean نقصو download. شوية من الصوت ديال الموسيقى، راه كاين منين دير. Simply click on the setup file and proceed with the software installation. Allow the installation process. واش بان لكم اخوان هادشي ماشي زوين؟ بنادم تعلم لهادشي، وهادشي مال هاد الفيديوهات وكذا. هادشي راه تصور فيديو مثلا ديال ال e-commerce ودير ليه هادشي، دير تزيد ليه الصوت كاع، ما تبقاش تحتاج شي واحد كذا بحال. المهم تيليشارجيو MP4 720، راه هو غير تيليشارجا. ملي تيليشارجا ديه و ابلوديه، يعني دير ليه واحد ال file upload. فينا هو الفيديو الجديد؟ دابا راه يوليو جوج فيديوهات، هو هذا je pense، هو هذا، هو هذا plan. هاد الفيديو تأكد منه الله يحفظك، صافي راه هو هذاك. دير لي share، copy link، لا غتزيدو هنايا، يعني غتزيدو هنا. انا كنت درت واحد اللعيبة ديال انك لا يعني في هذاك ال link if you يعني لا طرا لك شي مشكل، شي حاجة ولا كذا، حنا ما كاينلاش. غنزيدو message ديالنا ديال فيديو زعما كيفاش ت installer وكذا بحال هكاك. وانتم راه هادشي راه تقدروا تكتبوه بطريقة احسن. يعني مثلا غنهز عاوتاني هذا، مثلا انا دابا غير كنشرح لكم الاخوان، سير عاوتاني ChatGPT وقول لي عاوتاني نفس ال message اللي قلتي لي قبيلة، انك تكتب لي نفس الحاجة، عاودها لي نفس، قول لي عاوتاني write this article for me in another way، وحط لي هذيك اللي درتي لي paste، ها هو يصيفط لك عاوتاني، يبقى يكتب لك حتى الغد. ها هو عاوتاني، ها هو دار احسن مني كاع. شو هانتوما تا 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 watch this video باك باك باك، تحط ليه ال link كدا. دابا الخوت هادشي اللي درتي هنا، حنا تعلمنا نصاوبو digital product. كاينين واحد ال process شوية قاصحين mais زوين هادشي. نحط هذا ن vérifier هنا software وهنا الفيديو، نحط ال software اللي télécharger ينا الاول. فينا هو ال software، وهذا software هنا هاني فيديو، ها هو تات. خوت والله حتى كنوريكم داكشي اللي كندير انا في نهاري. يلاه الا داكشي اللي كندير انا في نهاري ومتاكد ما غاديش يوريه لكم شي واحد. صافي اختي سكتين سكتين، mais راه جا زوين، زيد ال qualité الا بغيتي. المهم تيطلع ال qualité داكشي زوين مقاد ما كاينش مشكل. صافي ها هو ال fichier اللي نايض عليه الصداع هو هذا. دير لي واحد save as، سميه نيت كويكان 2024، 2024، سميتو 2004 2024، مع déjà كاين واحد، donc هذا نزيدو واحد هنا غير حتى déjà كاين واحد. ما علينا، ها هو ال software دابا عندنا هو هذا، هذا هو ال product plan. المهم الاخوان بالنسبة l'étape الاولى، الاهم étape يعني حتى لحد هنا انك تصاوب digital product context، راه هي هادي. يا فين هي هادي، يعني هاد المرحلة مهمة. ورينا كيفاش تلقى ال product، كيفاش تلقى ال link ديال ال product، كيفاش تردو الفيديو. بالنسبة للفيديو كنظن بانه راه الفكرة راه بسيطة، كتمشي لهاد Veed.io كدير الفيديو اللي سجلتي record يتي، حتى هو غادي نخلي لكم هذا الفيديو اللي سجلت لي record يت. كتاخد داك ال texte اللي كنتي مصاوب في الاول وكتبقى تزيد المقدمة، البلاصة فين كتقول السيد download، البلاصة فين كتقول السيد دير زعما تبع setup باش يت installa، وكدير ليه واحد الخاتمة، كتزيد واحد المزيكا في ال background، كتجيني غير هادشي كيف ما شرحت لكم، وكيطلع لكم فيديو واعر بخير كاع. صافي هادي هي القاعدة. دابا جات المرحلة الاخرى اللي هي انك ت lister، يعني انك ت lister في Etsy. mais قبل من ت lister في Etsy digital شنو قلنا حنايا؟ قلنا خاصك ت lister product physical، وماشي واحد ولا جوج، لا lister جوج 3 4 5 6 7 8 حتى 10. اي product عندك في الدار صورو lister، ما تخسر عليه حتى شي حاجة. عاد ديك الساعة خشي وسطو واحد ال product digital. product digital الاخوان راه ماشي ضروري ت lister 20 product digital، راه 3 ولا 4، 3 ولا 4 بحال هادو اللي وريتك اللي غاليين في الثمن وانت قادهم ليهم professionnel، تخشيهم وسط واحد 15 product physical راه يدخلوا لك الفلوس، راه يدخلوا لك الفلوس. حاجة اخرى Etsy ما تبدا ت lister digital product تدوز 15 يوم، حتى غيعطيوك ال ads من تدوز 15 يوم على ال compte كيعطيوك ال ads، يعني كيعطيوك تطلق ال ads من ال plateforme ديالهم، حيت عندهم ال trafic عن طريق ال ads وكاينين ال keyword وكذا، هادشي كامل غادي نشرحو. mais هداكشي. ما صعيبش، يعني سهل. اصعب مرحلة دوزناها الاخوان هي هذه اصعب مرحله. المهم كنظن الفيديو غيكون فيه اكثر من ساعه، داكشي علاش قررت انني نقسمهم، ندير partie الاولى و partie الثانيه. ال partie الاولى تقريبا ضربنا فيها كلشي، راه بقات غير تليستي في Etsy، صافي، راه هي اللي بقات، زعما ما بقات حتى شي حاجه. تليستي في Etsy وتحط ال product، صافي، وتزيد واحد اللوغو، واحد ال cover لل store ديالك، لا غير. هادشي غادي يكون في ال partie الثانيه. كنظن بان الناس اللي غيوصلوا لهاد المرحلة راه صافي، ما بقاش يحتاجوني في المرحلة الثانيه، حتى وريتكم كيفاش تليستيو. غير الفرق دابا غتليستي digital، يعني ما كاين حتى شي فرق. المهم الاخوان، تهلاو ليا في ريوسكم. ها ال partie الاولى عندكم، ونتلاقاو مع ال partie الثاني. وبغيت كلشي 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 يستافد من هادشي، كلشي يستافد من هادشي الاخوان. تهلاو.